هذاك الانجليز. سبحان الله. والله. ايوا الجو نعاس نعاس، عندك واحد المرقد. Just need to Hollywood smile for you. كتخشى في ديك الناموسيه ما كنقدرش نوض. قالك شيخ وان خاصك غير Hollywood smile صافي وتكملي الزين. ديرو انت انا سلمت لك Hollywood smile. انا عندي هاد راسي صحاح فين يبانو ديال بصح هما ديال الميكا. ماما راه كاع ما كتعترف بهادشي ديال Hollywood smile ولا التجميل ولا ما عندها مع حتى حاجه، كتقول لك خص تبقاي طبيعيه. كيما خلقك الله. اه. كيدير بنادم كيحلق على راسو شوية الماكياج شويه. الماكياج ديال ماما هو l'écran. كتقول لها كتقول لك دايرة شي شويه، كتقول اش دايرة، كتقول لك l'écran. بركه، شنو بغيتي انتي تصوري؟ انا عيني ما كنكحلهمش. ما تصوروا العرس ديالي وما دارتش كاع الماكياج. تصوروا الناس المعروضين كلشي ماشي الكوفوره، ماما مشات الكوفوره، تصوروا شنو دارت. ما مشيتش. تصوروا مشيتي، غنقول لك مشيتي درتي الشده، صايبت ليها الشده. لا، ماشي في عرسك. ها في عرس سوريا. لا، ما عرسك ما عرس سوريا. المهم عاقلة عليها مشات الكوفوره. واحد العرس مشيت لمكناس ديال عمتك نعيمه. مشات الكوفوره، كتسحبني انا غتمشي غدير الماكياج غتصايب الشعر، اش دارت؟ قالك مشات صايبت ليها قالك الشدة ديال الدرة لا، ماشي. بالفنيتات. ماشي عرسك. ايوا المهم عاقلة واحد النهار، داك النهار اللي باقا عاقلة عليه. مشيت دره عادية وسوريا حتى هي دره عاديه. مشيت شي عراسات اخرين اللي صايبت الدره. ايوا ماما صافي، شنو احساسك؟ مسكينه رازين بقات تبكي. رازين، انا قطعت لي قلبي. والله العظيم. رازين ما سكتاتش. ومني سمعتني غدا هي كتبكي. If she was here, are we get there yet? Are we get there yet? يا رازين حنينه، كتقول لها ماما انا راجعه انا راجعه، والو ما باغاش هي ديك انا راجعه. غنمشي غنجيب ويدات بحال في الدوره. ايوا ان شاء الله ان شاء الله تدفع وداد الفيزا الا خرجت ليها ان شاء الله ونرجعوا. هذا promis، هذا كان زعما وعد. وعد. الا خرجت ليها الفيزا غنجي انا وياها، ما خرجت ليهاش الفيزا ما شتيني ما شتك. الله يعاونك من دابا عامين ولا 3 سنين. ويلي ويلي ويلي. اه عييت. عييت اختي. ضحكتينا ماما. ايوا هذه هي الحقيقه. واش هاد السفر صحاب كيساهل ولا؟ التبربيط المطار كثار من الطياره. دوز هكا، رجع هكا، رجع هكا، حط الحوايج، هز يدك الفوق. تقلبي كامله هنا عاوتاني تا الرجال عرفتي شنو؟ كوني الرجال. غير كيحيدوا لهم الصباط والسماطي. السمطه السمطه لا هنا لا لهيه. السمطه الكاسكيطه. كيتغلاو. اش كتجي انا وباباك. انا ما كنحيد حتى حاجه، كنحيد غير ديك الجاكيطه الفوقانيه. قليل قليل فين لا هنا كيحيدوا الصباط. المغرب كاين اللي كيحيدوه لي، كاين اللي ما كيحيدوهليش. بابا كاحيد في السمطه، حيد في الكاسكيطه، حيد الجاكيطه، حيد. كنكون انا صافي خديت حوايجي هو مازال كيحيد. تيقهروا الرجال. مسكين انا مشي سروال كبير عليه بقى شادو بيدي. عرفتي عرفتي. غنموت. والله العظيم دابا انا داكشي د المطار تيعيني، مازال الطيارة واخا شوية فيها شوية الخوف. كتكوني غير جالسة. كتعيي بالكلاس. انا هنا دابا تمرميضه د المطار واجي تشوفي دخل من هنا عرفت. Stay in the right two lanes. شحال مرة كيقولوا لك اري ال passeport. حتى كيتشرك والبيي ما كيوصل في الاخر حتى كيعيا صافي تيلوا. كتبقاي ما تشدي في البيي شرك. اري هنا اري هنا دوز هكا. انت كطيبي والله العظيم. كتشوفي بنادم في الكولوارات راس في الارض. راس في الارض. كيطيبوا عليهم رجليهم. عاود هنا عندكم المغرب شوية كاينه، واخا كتقلبي بزاف وداك الشيء. داك الشيء ثقيل عندكم هنا، التقلاب والخفه. زرب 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 زربي تلقى راسك. ماما نهار وقفوك، نهار وقفوك كنتي دايرة الذهب، عقلتي؟ كدوزي وبقات تصوني تبقاي. تندخل كتغوت، تجي تقلب، تندخل كتغوت. جيت عندك العرس. جيتي عندي داك العام. قلت لهم كاع ما تشكروا، ما عندي والو كاع ما. ايوا كي داروا تعرفوا راه الذهب هذاك اللي كان كيصوني. كيعرفوا صافي. ما عرفتش كيفاش كيدخلوا هنا، كيدخلوك البيت. واحد البيت في هذاك المغرب ولا كيقلبوك هكاك. غير هو هنا ما تيطلبوش ال passeport كاع. انت كتسكانيه في الباب. في الباب من الاول صافي. ما بقيتيش تعطيه صافي. شي مرة في الباب الطيارة من هنا ما ملي يحيدوها. الماء. قتلتينا بالضحك. والله هادشي اللي كيسخسخني انا. passeport عرفتي شنو تبقاي ديري ليها ماما؟ خصك تعلقيه في العنق. كنديرو قدامي في داك ال sac اللي فيه الجيوبه. خاصك تبقاي ديريه في عنقك، ديري ليه ال badge، ديريه في شي صويك، بدا تقولي ليه، يقول لك ال passeport تقولي ليه شدو بيديك جرو من العنق. والله الا هنا ما كيطلبوهش هنايا. عرفتي راه بعدا راه فاش كيكون واحد راه هانيه، وتصوري حنا كنكونوا 4 ولا 3 وكيبقى يقلب واحد بواحد، كتبقاي تسايني 5 دقائق باش يسالي. والله. وهنا كيشوفوك لتحت، خلي فين كتدفعي كتشوفك وحده، كتزيدي 2 خطوات كيشوفك الاخر. ايوا شافتني هادي كيفاش حتى وصلت عندك 2 خطوات. كتشوفو كيطلقك 2 خطوات كيشدك الاخر. خصك غتجي 2 خطوات ديريها. ما تسديش، خليه محلول من الاول. ما تحاوليش تخشي الجيب. تمنيت. يا ربي شيخ كيتعصب، اخبارك؟ كيتعصب فاش كي هادي لا تبقى قلتي كتزيدي 2 خطوات كيطلبوا ليك. كيتعصب. 2 خطوات هما معاك، طلعي عاود الفوق خلاص. قربنا دابا شحال بقى لينا على وقت شي واحد يدوز حارق ولا شي حاجة. لا تيزيرو، ربما هذاك الاولاني ما شافش مزيان. اي كدا اي والله لا دخلتي واحد بالواحد. عاد راه حيدو ديك القضية، كنتي كتقلبي في الباب برا فتما كيشدو كيشوفو، عاد تدوزي الصمطه تحطي ال bagage، حيدوها بعدا نقصوا واحد contrôle. اختي بزاف. بقات لينا دابا ان شاء الله 20 دقيقة نوصلوا، بقى لينا والو. يلا هذيك ساعتين وساعتين ديال l'aller وال retour راه اختي راه. ايوا واش غندير؟ راه تسافري نيت. الجو بعدا زوين، اهم حاجة الجو كيحمق. شوفوا معايا، شوفوا معايا الجو فن. Saturday must be very busy. الفلاحة كبرات، حنا باقي كاع ما حرطوا. شوفي هاد الضرب. المهم يلا وصلنا دابا المطار، باركينا الطوموبيل. ال parking كان ساعة حنا تندورو. والله الا شتي شخوان do you have ticket؟ Parking ticket. والله الا عامر، شوفوا شحال بعدنا والو، كاع هادوك اللي قدامين كلهم عامرين، ما كايناش بلاصة كاع. كتقولي بايتين هنا. والله الا عينا ما ندورو زعما هنايا، زعما باش ما نتمشاوش هاد المسافة ساعة والو. شوفي ماما الخضوره تبارك الله. تبارك الله. قلت لك هادشي خصك تجي لهنا. شوفي شوفي غنجيبوها لاصقه مع هادشي الحلان ديال البوالز. صافي اختي غندفع ال bagage نرجعو لها عاوتاني. غتلاقاي صحاباتك. لا محال. كاينه كاع اللي دايرة بحالي، كاع كاين كيجيو يجلسوا بالشهور، ما فهمتش. راسي. ماما حنا دخلنا دابا المطار. جوج pound water. ما والو، غمض عينيك شوية ودي راسك. لا ماما. راسيل راسيل grandma going Morocco. Bye راسي bye. قالك no، ما عارفه Bye والو. مامي bye. يلا سير. يلا ماما، يلا ماما، الله. صافي ماما، ها غير نمشي لك للسين ديال الويفي، عاودي سيري تكونيكتاي. صافي راه عندك ساعتين. بسلامه، bye. شات ماما. راسيل فين هي grandma؟ فين مشات؟ فين مشات؟ فين؟ Airplane. وفاش غادي تخرج من airplane فين غادي تمشي؟ وياه عرفنا airplane. فين غادا؟ فين غادا؟ فين غادا؟ Home. فين كاينه home؟ فين كاينه؟ فين؟ ماشي sister Morocco. لا grandma غادا ل Morocco. علاش فين غادا؟ ايوا قلنا لك Morocco. كبيدات. المهم ماما مشات، حنا راجعين في الطريق. المطار صراحة ولا بعيد علينا. خرجنا من الدار مع 11:30، دابا 4:30. المهم مازال ما وصلناش للدار. 5 السوايع، قولوا 5 سوايع ونص تقريبا. بقات دابا شي نص ساعة نوصلوا للدار. عييت والله الا عييت. صافي عيطت ليها، اكتيفيت ليها الويفي ديال المطار. عيطت ليها دابا قالت لي يلاه غاديين دابا، غاديين لل gate، ال gate تحل عاد غاديين. صافي المهم لقيتها كاملة وهي جالسة في المطار داخل، ودابا تحل ال gate غادي تمشي. تلاقيت مع فاش كنت في البوز وداكشي، تلاقينا مع واحد السيدة ما عرفت مصيفط ليا شي ايميل، يا رب تحفظ ما تانولا ال vol ولا شي حاجة، الله اعلم. المهم تنسالي الصور معكم وغادي نشوف شنو صيفطوا ليا. قلت لكم تلاقينا مع واحد السيدة وصافي، وبقات معاها ماما، صافي تصاحبوا. ماما ديما كدير الصحابات في المطار. صافي واحد السيدة حتى هي جاية بوحدها وبقاو بجوج، مشاو بجوج داكشي. وفاش كنت كنهضر معاها دابا في الطريق قالت لي راه كاينه مع السيدة. صافي مجمعين. اصلا المطار صراحة خصو الوناسه، لا كنتي بوحدك خصك تلقاي اللي يونسك، حيت كيكون ملل السوايع طوالين وداكشي. عرفتو انا جاية في الطريق وقسما بالله لا انا ما سايقه ما والو. عرفتو راه السوقان كيعي، واللي كيكون جالس حدا اللي سايق كيعي اكثر منه واخا ما داير والو. اش اخوان اللي سايق؟ ها It was red. No, now it's red. والله I see it red. ها؟ It was not red. ما شفت الأحمر. It was sign, green sign. Sima, when I passed it was changed to orange. Didn't go back. المهم قلت لكم أنا عييت والله لا عييت. On time. بحال أنا جاية سايقة. راسي مسكينة تاع راسي العيات. أوصل الدار نستراح والله إلا. صافي هادشي اللي كاين كبيدات. هذا ما كان. مشات ماما وقلت لها ان شاء الله رجعي عما قريب، عما قريب ترجع، لحقاش هاد المرة ما دوزات والو، راني شرحت لكم كيفاش. المهم ترجع قريبا ان شاء الله باذن الله. كما قلت لكم راه وداد بغات تعمر الفيزا، الا خرجت ليها راه تجي هي وماما المرة الجاية ان شاء الله باذن الله. بابا خلاص قالك ما نجيش دابا، ما باغاش يجي دابا، قالك تا نبغي نجي وغنقولها لكم. قلت صافي خذ راحتك وقت ما بغيتي. هو دابا بابا المشكل اللي فيه كيخاف من البرد، داك التبدال ديال الجو كيخاف منه، حيت بابا عنده الصحة ديالو على قد الحال، sensible بزاف surtout من البرد. Une fois كيضربوا البرد كيجي ما كيستمتعش، كيجي كيمرض حتى كيمشي. اللهم قال باغي يختار الوقت المناسب اللي يجي فيه. دابا تما الحرارة كيجي كيلقى هنا البرد، بحال قلتو le corps ديالو كيتشوكا. وقيلا بغى يخلي حتى يكون تما البرد ويجي يلقى هنا البرد عادي، ماشي مشكل. ما عرفتش، قلت ليه خذ راحتك وقت ما بغيتي تجي، راه بلا ما نحتاج ما نعيط لك ما والو، اجي مرحبا اي وقيته، دارك هادي. صافي خليته على راحته.